السلام عليكم، مساء الخير، ازول فلاون، حلقة 39، حي لاسيا، الحي العريق، مستغانم من امريكا. Okay، so على بالكم الوقت هنايا ماشي يجري، الوقت يشبنك تاع الصح. Alors c'est pour ça que je fais les vidéos là où je me trouve maintenant, là où je me trouve maintenant. راني هنايا نسوق، alors c'est un peu périlleux، ولكن نقدروا نديروا وحده ولا زوج تاع 15 دقيقه. هي انه كملنا من le bâtiment 18 هذاك نتاع les cadres و le bâtiment تاع خوتنا تاع مستغانم. Bon، راه كاينين تما ce qu'on appelle les garages. كانوا des gens يحطوا كراس تاعهم تما لداخل. محمد الله يرحمه، عمي محمد هلالي، كان يمسلفنا الكراج تما تاني، اللي ولا تاني وليدو الله يبارك كان يحسن فيه، داروا pour la coiffure. من بعد رجع الاكرم كاريه، اكرم جلطي، يبيع فيه c'est-à-dire كاراتيكا و jus extraordinaire. Alors il y avait les frères بوعجاج اللي ما je les ai pas mentionnés. خاوة بوعجاج تما كان عندهم bureau d'études je pense في le coin، très gentil تاني. على العقل واش نقول لك، داتهم خطره la police، ça c'est une anecdote. صابوهم في ال bloc مداري، حنا نقعدوا في ال bloc ذاك النهار ما على باليش، قعدوا غير هما صغار هكذا، جاو هكذا فوتوهم في ال parquet زعما في ال bloc. كان وقت الارهاب والمشاكل. قالوا لهم شا كنتوا ديروا في ال bloc؟ قالوا احنا كنا في ال bloc حتى جاو الحنوشه رفدونا. قال لك لا، ما تقولش الحنوشه، قول الشرطه. هيا ضايع غير باش نضحكوا بركا. من غادي كان le studio نتاع الاخضر بن سي علي bien sûr. من بعد y avait des gens je connaissais pas، كان نسيبي تحت نسيبي لي مولاي، عندهم الكراج تما داروه pour يبيعوا les batteries de voitures، هو والطفل هذاك الله يرحمه وليد الشاوي، بالك الشاوي هذاك اللي كان directeur نتاع l'entreprise هذيك publique ou privée، je ne sais pas، je me rappelle pas. على كل حال من بعد bon je passe les صديقي، filles majoritaires، elles avaient des chats adorables d'après ma femme، انا ما شفتهمش. Bon، نسلموا عليهم ensemble كاع، يماهم الله يرحمها وباباهم الله يرحمه. C'est tout، on se rappelle des filles. On passe directement le bâtiment تاع les Cubains. Bâtiment تاع les Cubains فيه plus الحوانت اللي تشفي عليهم que الاخر، que الناس les locataires تما. Les locataires، y avait des coopérants، majorité coopérants. Maintenant بالك les Algériens دخلوا ولا، mais انا نشفى على جامس الله يرحمه، ونشفى على des filles، نشفى على الشارف الله يذكره على خير، ونشفى على خونا رشيد. C'est tout، الله يشافيه. على كل حال c'est tout، c'est tout. Bon، on était là. Bon، les garages faisaient office de magasin. كان دادي الله يذكره على خير مع منور الله يرحمه، منور un ancien boxeur. كان خوهم واحد قليول هكذا عشري que je salue. Il y avait aussi bon، قبلهم كانوا كاينين واحد اخرين، من بعد جا دادي. Alors الناس se demandaient علاه دادي الخبز تاعه فيه الريحه تاع المازوت. Ça c'est à vous de voir. كان عنده une moto وكان يجيب الخبز من عند بو خاتم ولا، et c'est à vous de prendre le schéma هكذا. Je salue دادي، je l'apprécie plus comme un joueur de كيسموه نتاع mandole. كان يقدر يجي يعيط لي نلعب معاه، mais انا ما تعلمتش. عيط لبلاكرات، mais بلاكرات n'était pas disponible باش يدير له ال bras تاع ال mandole تاع الاخر كيسموه تاع يلعب له bras تاع الاخر تاع بونجو. Alors il voulait faire une troupe. هذا دادي، دادي l'ambiance، c'est un type chic، عاقل، tranquille، bien. Maintenant on parle de beaucoup de choses هنا ولهيه. Alors. Là je laisse le jugement aux gens parce que انايا ما عندي حتى معلومة على هاد le jeune هذا اللي كان تما في ال quartier ولا. Mais il y a d'autres gens peut-être bien qui ont des choses à dire parce que c'était un commerçant. الواحد ثاني ما يكذبش، c'était un commerçant. كنا قاع تما في ال quartier. كان تاني حداهم كان عزاوي. عزاوي les gens le connaissaient tous. Maintenant il a une industrie industrialisante تاع الهريسه في مستغانم، الله يزيدو. Il a bien commencé مسكين، غير بالعقل بالعقل بالعقل، mais la persistance a réussi à payer. شرا الحانوت نتاع كاناري، الله يرحمه، قابل tout va bien تاع la place du Barry. Les gens qui connaissent مستغانم savent vraiment de quoi je parle. من بعد زاد شرا لتحت من جهته واحد في الوسط تاع les bâtiments واحد اخرين تما في البلاد. هما déjà من البلاد، كيسكنوا في البلاد. Je connais l'entraîneur, c'est tout. ونعرف محمد ثاني هذا مول الهريسه، وخاوه متعاونين ما شاء الله. Et puis il y avait كيسموه، il y avait كيسمو خونا le joueur كان يلعب مع الوداد ثاني، كان عندهم un bon joueur, un bon élément ثاني، و une famille متماسكين. Ils ont des hauts et des bas comme bien d'autres familles, bien sûr. ما كانش كاع اللي يشرك لها هكذاك، mais ربي فيه غير الخير ان شاء الله، ونتمناو لكل واحد ينجح يعني في بدنه وفي ذاته وفي عقله، parce que العقل ثاني c'est une richesse, c'est une santé, la santé mentale, c'est une très très grande richesse. هذا من جهه. من بعد جا ce qu'on appelle، كانوا يعيطوا له تما لوطرا. هذاك لوطرا الله يذكره على خير ولا الله يرحمه، والله ما على بالي. كان يجي avec BMW، كاع يعرفوه تما، كان يعيطوا له الحاج طره. مافيا كيما يقولوا حنايا هكذاك، زعما مافيا pas dans le sens péjoratif ولا مافيا، زعما يقول لك في مستغانم يقول لك هذا بدراعه. واه حنا on respecte le mafia. الواحد اللي يضرب بالخدمة كلشي respecter وه، يخافوا منه و il a هذاك le respect، كيما يقول لك il l'a pas mérité mais il a imposé, c'est ça. عيب عيب على كل حال. بما انايا mais راني نهضر هكذا، ما رانيش نهضر على الناس زعما العيوب نتاعهم ولا، parce que الناس توب، الناس تلعب الشيطان، الناس عندها اولاد الناس. Mais toujours est-il qu'il avait un frère qui était un peu خوه تاني كبير كيما هو، واحد cheveux bouclés، عينيه مطرطقين هكذا. الله يذكروا على خير والله يسامحوا على كل حال. On est passé واحد الخطرة مع صحابي هكذاك، il nous a bien malmenés على كل حال، ما نكذبش عليكم، كاع بالبزاق وكاع حاج سامعين. Mais معليش، دوك كيفاش نحكمو؟ دوك نهضر معاه، كيفاش نهضر معاه؟ ما كاش لغة الكلام، ما كاش معاه. هذا تخزر فيه برك، تخزر فيه تقول له ها بالك يكون قصر ولا يكون. يا عباد الله، يا عباد الله، الاحترام الاحترام. ربي il a basé كل شيء على الاحترام والاخلاق. هذه ماهيش حاجة سهله، ماهيش حاجة سهلة الاحترام. الكبير عندنا ما يحترمش الصغير. كيف بغيتو الصغار دروك ما يخرجوش براهيش؟ عباد الله، نعلو بليس. On a été malmenés, oui, on a été malmenés تما، ما كانوش يحترمونا. على كل حال نهضر على ال bâtiment تاع سامية اللي كنت نقعد فيها انا تما مع الحيط. ما كنتش كاع عارف باللي غادي ندي طفله من لاصيه، ما كنتش عارف، مراة من لاصيه ما كنتش عارف. Je ne suis jamais زعما نقولوا في الملا كيما هكا. Y a des conservateurs اللي راهم يسمعوا فينا، يسمحوا على كل حال، quoique هذه ماهيش حاجة عيب ولا. ما درتش صديقه mais كان وقتي انايا ما كنتش داير صديقه في لاصيه كاع، في مستغانم عزاتها تاع ال lycée هذوك هاي هاي. بصح كنت في العاصمه. Bon، العاصمة ما نهضر لكمش انا، ما نقول حتى واحد هو، ça c'est ma vie privée. Mais في مستغانم non, je respectais tout le monde, tout le monde était ma sœur, c'est ça, tout le monde était ma sœur. ما مش عارف حتى اني رجعت من الجامعة وكل شيء، وكيما يقول لك طحت في الفخه كيما كاع الناس طاحوا، فخه تاع ذهب. يقولوا قفص ذهبي، mais انا طحت فخه تاع ذهب parce que je suis parti aux États-Unis، قعدت 5 سنين و il fallait que je revienne pour prendre ma femme على كل حال. والناس يعرفوا هذه القضيه، و je suis passé par des moments difficiles. والله سبحانه وتعالى يقدر ويشاء، واقدارنا تضحك. كما حنايا نحن نصمو كما يقول لك نقدر فتضحك الاقدار. قدر الله هي انك تعمل دير واش عندك دير، et puis le reste الله مولانا، وكل واحد والقرب نتاعو من مولاه، والنية نتاعو والطاقة نتاعو كذلك اللي عطاها له الله. على كل حال on passe. كنا نقعدوا الجماعة اللي كنت نقعد معاها انايا، il faudrait que je la mentionne parce que généralement كاع من بازار طويل اللي غادي نلحق ليه، الناس كاع راهي تستنى بازار طويل على بالي، parce que moi j'ai de bons souvenirs تما. انا كنت ندير l'attaque مع صحابنا تاع la CIA التحتانيه contre صحابنا تاع la CIA الفوقانيه. ايوا راني نقول لك، وما قبضونيش تاع la CIA الفوقانيه. الليل اللي كيضرب بالليل هكا ندخل غير شوية، ندخل الدار ونسكن في la CIA الفوقانيه هكذاك، وما حكمونيش. ما هو نهار كانوا يحكموني هذيك حاجة اخرى، ما كان لا نعاودو، mais c'est un truc de jeunesse. Alors pour revenir، كنت نقعد مع اربعة ولا خمسه، il va falloir que je mentionne. Bon, je mentionne les gens اللي باش ما ننساهمش. Alors on a ناصر. هذا كان يلعب je pense banjo، mais je l'ai jamais vu jouer. انايا كان يقول لي انا رايحين نلعبوا مع الشيخ الفلاني. OK، الشيخ الفلاني كيفاش؟ قال لك الشيخ الفلاني دير برامه. Qu'est-ce que ça veut dire؟ Bon, je savais pas حتى من بعد با expliquاو لي. دير البرامه ça veut dire باللي غادي يخدمك في الميزان، والدربوكه تضرب ولازم تتبع الميزان. الشعرة شعبي ماشي زعاقه، شعبي ماشي زعاقه. نلعبو كي تكون قصيدة صنعه الصنعة ما كاش زعاقه، لازم تكملها jusqu'au bout، لازم تكون عندك une certaine finition، les notes ما طيحهمش، avec un style، avec تبع الشيخ الكرزي تاعو بيتو الصياح دبر راسك. Alors ناصر الله يذكره على خير، je ne sais pas, connais pas son nom de famille، العقل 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 بزاف. يقول لك غادي ندور بالرامه وغادي نروحوا مع الشيخ فلاني. كيلعب بقيلا je pense مع معمر ثاني الله يرحمه، ولعب مع مشيخه واحد اخرين، الله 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 يسترو. Alors من بعد y avait شكون كنت انايا؟ كان عبد الله عيطوا ولد المطار، عبد الله نورين، كاع الناس يعرفوه، خو حمدان le musclé هذاك. تلاقيت به، il était jeune، تربى قدامنا حمدان. ومن بعد bon، كي نقولوا تربى قدامنا، vous étiez jeune، ça veut pas dire باللي زعما انا راني je fais la différence. Non, non, ça veut dire باللي انا كبرت وانتوما مازلتو صغار. C'est bon هكذاك باش pour vous flatter، راني نعطي لكم في المزايا، ما رانيش نعطي لكم في مساوئ. Alors donc on passe. Bon، كنت انا عبد الله، كان كاكي اللي مقابلنا تما، تاع اللي باباه بالصابر الله يرحمه، وكان عنده خوه تاني يمشي مع باباه، كل خطره يمشي مع باباه. On a beaucoup d'anecdotes مع عمي بالصابر على كل حال. Alors et puis كاكي temps en temps يجي. محمد بن غرنوط، محمد كان يجي يقعد معنا شوية tranquille تاني. On était collègues par l'asthme، on était asthmatique، انا ويا سامية بقلول، هادو كاع ils étaient asthmatiques. انت هذا ما كنتش تبدل معاه les pompes وكل شيء. Il avait يوم ما يقولش لدارهم باللي كان يكمي ولا كاش حاجه، parce que كي تجي une crise d'asthme على بالك كنت تكمي. On nous faisait tous ça. انا je fumais pas على كل حال. Bon، انايا عبد الله، كان احمد خو قبلي، الناس تعرفوه كاع. Bon, parce que je dois احمد عنده تاني des déboires مسكين تاني مع الدنيا هذه. كان احمد، كان محمد حشي، محمد huitième، اللي عنده la salle نتاع الحديد، les gens كاع يعرفوه، كان معنا. Bon, on avait انا نهضروا 15 16 ans، انا j'avais même pas 18 ans, j'étais très jeune، 15 16 ans, c'est tout. كنت قاعد في ال bâtiment تاع اللي elle allait devenir ma femme، شكون 30 عام من بعد ولا ما على باليش شحال، ولا بالك 25 ولا 30 عام من بعد. So سبحان الله المكتوب. Alors كان احمد ثاني خو قبلي، كان محمد جلطي خويا يزعف عليا بزاف هذا ويزعف مني، mais معليش معليش، la prochaine fois je rentre, je passerai chez lui هو الاول، parce que يزعف يقول لي على ما تعيطليش، على ما تجيش عندي. Effectivement, parce que هو الكبير فينا. Alors y avait محمد تاني، و y avait qui aussi؟ كيما نقولوا هذا كيسموه سعيد ولا ما يقعدش معنا، ما كاش يريح معنا، كان يخافهم على كل حال. on était un peu redoutable quand même. كان يجي كيسموه رشيد شاقوري، كان يجي يريح معنا شوية، يقعد ويروح. On était petite clique كيما كان، نتلاقاو نتوانسو. جا tournoi مور ال bâtiment تاع ماشي les Cubains، اللي ملهيه اللي حدا les Cubains تاع المصلى، موراه كان عندنا bon terrain تما كانوا يلعبوا فيه، اللي صنعاه هو صنعوه الاخرين كيسموه les Cubains، كانوا يلعبوا فيه البيسبول. وحنايا على بالك نجو حنايا غير نشوفوا بركا، ومن بعد تعلمنا كيما يعني كنا نعيطوا، ولينا نعيطوا لها fumée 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 و ça y est fumée، je ne sais pas، بالك سمعوا كلمة بالاسبانيوليه ولا fumée. Qu'est-ce qui s'est passé alors؟ قالوا لي محمد تلعب معنا ballon. J'étais un bon gardien de but، alors là نطيرها من السما. Alors قالوا لي تلعب معنا contre الاخرين تاع لاصيه، contre لاصيه. Mais en fin de compte, j'étais tellement intimidé, كنت tellement, je sais pas qu'est-ce qui s'est passé, j'ai pas donné une bonne prestation وماركاو عليا les buts. ايا شوف، انا صحابي هادو تاع لاصيه تحتانيه، les modernes، les civilisés، ils m'avaient rien dit، ils m'avaient rien dit. ما نجمش نلعب، probable gardien واحد اخر ولا on m'a provoqué un complexe. هذوك تاع لاصيه الفوقانيه، واه، m'a provoqué un complexe وكانوا يماركيو ويربحوا. من بعد عيطوا لي، je pense يا عيطوا لي، قالوا لي صح من لاصيه تحتانيه ما بقاوش يلعبوك، روح تلعب. اسمع، j'étais un bon gardien، mais ils savaient que je passais par une phase vide هكا ولا. Alors عاود طلعت لعبت مع تاع لاصيه الفوقانيه، j'ai fait une prestation assez honorable، mais quand même les premiers temps كانوا يتخاطفوا عليا en tant que gardien. J'étais un bon gardien، كنت نعرف نلعب gardien، c'est tout. من بعد je suis devenu avant-centre. زعما المواهب الضائعة هذه. ومن بعدك اضمحلت في الطبيعه، ما بقى والو، وليت غير نقرا ونروح نطلع البلاد، واللي عنده قارو وقهوة وما بقات عيشه. ولا عندنا هذاك التشاؤم، le fatalisme، عيب كبير والله العظيم، و c'est contagieux بن عمي، والله لا c'est contagieux. كي نجي نقول لهم انايا الخوا كيفاش on fait ça، on fait ça، يا بلع فمك، البلاد كاع راهي رايحه، والبلاد راك ترفدها في ظهرك انت ولا البلاد عندها ماليها، وكل واحد راه يدير ce qu'il peut. البلاد عند بالكم غير الحكومة ولا البوليسي ولا الجدارمي؟ البلاد c'est les citoyens تاعها، هما اللي يردوها شابه ولا يردوها حاش سامعين خامجه. Mais c'est ça، mais c'est ce qu'on n'a pas pu comprendre على كل حال étant jeune. ومن بعد محمد على بالك حاشي تما يهضرنا على الحديد، يهضرنا على il était pas aussi fort mais il était bien musclé. وقلنا واش باغي ندير وستناو، vous allez voir. Toutes ces promesses، il les a tenues، toutes ces promesses. عمرو لا خدم عند واحد هذاك السيد. Je l'apprécie beaucoup و je l'ai aidé comme j'ai pu، ما نقولهاش بصح je l'ai aidé وحبيبي وبلا مزيتي. Alors quoique, bon, son frère, c'était un ami à moi aussi. On a fait le lycée, non, on a fait le CEM. بعد هو راح للجامعة في وهران، تلاقينا في وهران ثاني. Mais محمد، il est unique. Il est unique en son genre. La manière de penser, la manière de travailler sur des choses. Un bon bricoleur, c'est un créateur. كاع. لا علينا. محمد بعد نهضروا عليه parce que je dois passer ال bâti من بعد ال bâtiment تاع الاخر نتاع ال dixième. C'est je pense que c'est le plus intéressant pour moi parce que قعدت معاهم بزاف تما. من بعد je passe le bâtiment تاع المصلى que je vais prendre dans une autre vidéo، d'accord، la 40e je pense. من بعد 41 يبقى البازار طويل، d'accord. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. Love، bye.